هذا اغلى فندق جربته في حياتي، 7 نجوم ماشي 5. بسم الله. هذا خيرت suite باش الخطرة الجاية نخير زوج منكم يعيش معايا luxury هذا. اولا يضيفوك بهديه فيها كامل الفواكه. نفتحوا الخزانة هذه، machine تاع القهوة فيها كلش، cappuccino، hot chocolat، كلش كاين. المفاجاة راهي هنايا، 3 2 and 1. oh là là، هذه هي الغرفة تاع الملك direct. يحطوا لك هنايا زوج les fauteuils، سرير الملوك كل يوم، قولوا امين. وكي تريزرفي هنايا يجيبوك بالرويس رويز من المطار. تخيل في وسط الغرفة direct فيها التحفه، عندك bathtub هنايا اخي العزيز، موراها تضربها direct بحطه هادية تروبوزي. كلش خادمينهم la classe، les produits تاعهم كاع تاع la gamme Clarins، la classe. في نفس الغرفة فيه الحمام، شوفوا كيفاش مداير بالرخام مخدوم. ثانية عندك spa وال massage مخصص ليك. الطواليت حاجاكم فيها les cadres، فيها la douchette، ما تخافوش. même dentifrice كاينه. ارواحوا برك ما تجيبوا والو. وين ما تروح تلقى المراية دايرة بك، même في الحمامه، والبلازما حاضره تاني. هنا تاني فيه الرخام. من suite ديالك direct تخرج ال piscine privée كيما هديه، هديه تبع لك وحدك، وهذيك ملهيكه الناس كامل. تما هنا راك تعوم وحدك وراك تستمتع بالمنظر. في هاد الدنيا عيش حياتك كيما حبيت، حاجة واحدة les principes ما تنساهمش. بسم الله ما شاء الله، نعمه والله. قولوا لي في التعليقات وكان جا المنتجع هدايا في البلاد شحال يكون الليلة. الله في رواحكم، سلام.